يو مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غنمشيو لواحد البلاصه ولا واحد المكان اللي غادي يكون سبيسيال اللي كنت باغي نمشي له من شحال هادي. دابا جات لوكازيون اللي غنمشيو نمشيو فيه مجموعين. اش بالك يا سفيان؟ ان شاء الله حنا غاديين تحت الامطار، ان شاء الله يكون تخرج شويه الشميشه باش نقدروا نصوروا مزيان. الشتا كاينه كتخبط. فوالا تلاقاو في البلاصه المعلومه. علاش بغيت نمشي لهنايا؟ عندك واحد الاستاذ ديالنا حمقنا بلا سيكوند كير مونديال، غير الحرب غير الحرب غير الحرب غير الحرب، حتى دخلت لك صافي في العقل ديالك. عندك فوق جات واحد ليبوك واحد الشهر بحال هكاك كان غير كان في الكور ديال ليستوار كنهضروا على الحرب العالميه الثانيه. اون فوا صافي عجبني داك ماشي عجبتني الحرب، ولكن عجبني داك الاخر كيفاش كيهضر زعما عليها، ولي فيديو اللي كان كيبارطاجيهم معانا. وقلت علاش لا ما نمشيوش لهاد لي زوندغوا اللي كاينين هنا نفيلموها معكم. دابا قدامي واحد لافي تاع البحر اللي غادي تشوفوا دابا. اش بالك يا سفيان؟ هاد وصلنا. واقف حدا لو بون ديال مولبيري اللي كانوا كيترونسبورتاو فيه دوك لي فواتور ولي كاميون ديالهم كاملين اون جينيرال كما كتشوفوا هنا. يناير راني متواجد حدا البون ديال مولبيري اللي كانت 1944 في لا سيكوند كير مونديال باش امبورطيو منه الطوموبيلات والباطويات. الطوموبيلات قلت الباطويات كنخربوا، حيت لي باطو ما لقاوش لي بور فين غادي يتحط. حيت هنايا في نورماندي ما كاينينش لي بور اللي غادي امبورطيو فيهم الطوموبيلات والدبابات وداكشي كاع اللي غادي يخصهم على حساب الحرب مع الالمون. عندك هنايا كيبدا لو بون. كاين شي آلة ما عرفتش سميتها، واش بحال شي شكل ديال التراكتور ولا ما عرفتش. تماك كما كتشوفوا عندك هنايا هاد لو بون اللي كان فلوطون، زعما البون كيبقى فوق الماء، هبطات الماء كيهبط كيطلع ماغي كيطلع معاه، هبطات كيهبط، ما كانش زعما اللي مفيكسي مع الارض. كيف ما كتشوفوا الهيئات كاينه دوك البقايا اللي بقاو ديال لو بون. كانوا بزاف من هادو دابا خلاو منهم شويه اللي كانوا كي امبورطو. عندك حتى هنايا بقى الهيئات كذلك كتلقاهم بارتو. عندك علاش شنو كاين هادشي؟ كانوا داروهم حيت ما كانوش لي بون عندهم في نورماندي، وكان عندهم خاصهم باش ينقلوا دوك المدافع وداك الشيء كامل ديالهم باش يتحاربوا به. اي فوالا هادشي اللي كاين في هاد البلاصه. وغادي نوريكم كيفاش كانوا دوك لي بون اون جينيرال. غادي نحط لكم شي تصويره ولكن راه كاينين قدامي هنايا. عندكم هنايا كيفاش كان لو بلون ديال داك البون. كان بحال هكا لي باطو اللي كيستاسيونيو بحال هاد الشكل. هنايا كانوا باش هاد الجهة هنا باش كانوا يخويو الطوموبيلات كيهردو. ديريكتامون الكوت بحال هكاك تيدخلو. فوالا نشوفوا شي اندروا واحد اخر. هذا الميزان ما عندناش الحق ندخلوا له، خاص يكون عندك اما تيست بي سي ار ولا يكون عندك شي يقولوا له يكون عندك داك الفاكسان دايرو لي 2 دوز. اذا حنا ما عندنا كي غادي نديرو ندخلوا له. دوماج.
وين خارجين بحال هكا وحق الله. علاش كنا كنشوف لا ميتيو تيكون الشتا، كان الشتا ونتمنى ما تكونش، غادي تكون الشتا نهار كامل. ما عرفناش كيفاش وقعت اصاحبي، والله الا حسن هكا. حنا غادي مجموعين كنديكوفريو هاد لي مومون اللي صراحه كنت باغي نعرفهم بشحال هادي، ولكن كنت نبلانيفيو في الاخر جات نكونوا مجموعين نفيلميو هاد المومون. لا بروميير فوا غادي نجي لهاد البلاصه نتاع لو ديباركمون، وهي شي حاجه اللي كتوشي، كتشوف هادشي قدامك كتقول واش شحال ديال الناس كانوا كيجيو من هنا، كانوا كيتحاربوا، كانوا كيموتوا، تفرقيع القنابل، بزاف د الحوايج اللي كاين. ولكن دوماج ما غاديش ندخل للميوزي، دوماج خاص يكون عندنا لي تيست بي سي ار داكشي كامل. مي بون سو ني با غاف، غادي نشوفوا داكشي اللي خاصو يتشاف ونفهموا كيفاش تديرولات هاد الحرب. دابا حنايا في هاد لاخر لاكوت، شوف وسفيان ونكونيكتي. قال لك الاخ زيد نمشيو نطلعوا في لافاليز. كنا لهيهات ميلي، كنا لهيه واش كنا كنفيلميو لكم لو بون ولا داك البور. قال لنا وين نطلعوا في لافاليز اللي كانت هنايا، نمشيو نطلعوا ليها الفوق. غنزوميو شي شويه، قال لك نطلعوا لهاد لافاليز. سوا مرحبا، وندوزنا من هنايا ما كايناش الطريق. حنا غاديين خاصنا نشوفوا شنو كاين. نشوفوا كيفاش نديروا الوقت وصافي. ما عرفتش انت شنو بان لك، طوموبيل ولا ما عندي غرض انا نمشيو على رجلينا ونمشيو. بغيتي نكمل يلا نكملوا على رجلينا. سير نكمل. اش بان لك الاخ؟ اخويا حنايا غاديين كنكتشفوا اننا نكتشف. اش بالك في داك لو بور اللي تقاد على حساب الماء، قال لك كيكون لا ماري طالعه كيطلع داك البور، كانت هابطه كيهبط. اخويا داك هو كتسمى الانجينيوري. هادشي يعني شحال هادي كيفكر جميع الاحتمالات ديال الطبيعه. هو بلا جايه من الطريق حيدو. واش مزيانه حتى هنايا كيديروا دوك الاخرين الابطال اللي ماتوا على حساب فرنسا؟ ها هما. شو سميت هذا؟ سمويل جرين هارت. ما غاديش ينساو. شي كيديروا باش مزيان، كتشوف التصويره ديال الجندي اللي مات، راه بحال كتشوف لهيه. غنزوميو هات كاين حتى لهيه. وهنايا غادي نطراسيو ديريكتومون. الناس كيديروا السبور، والله كنت واعر باش تجري. شنو سحاب العقابي هو اللي كان يطلع جري هبط. الكارديو يخدم، تخدم الكارديو ديالك. حتى البيكالا مزيانه دير الفيلو. شي دابا هنايا يكون عندك شي باطو ولا هذا تخرج مع راسك هكذا تتصيد، تمشي تصيد سريد ناس تجيبهم تشويهم على هاد الطبيعه هادي. شوف من دوزنا الاخ سفيان. سفيان اش هاد الاستنتاج ديال الطريق اللي عاطينا صح؟ تنختصروا الطريق. واخ اختصر اصاحبي غادي نتكرفصوا. شوف هنايا كيف اسباس فيغ قدامو البحر. في الربيع في الربيع مع راسك. حنا كنحرتو نوصلوا للقمه ديال لافاليز اللي باغي تشوف. حنايا في نورموندي. حتى الجو مزيان اليوم، الصاد ما طيحش الشتا، واخا تا قايل لك غادي طيح. حنا في القمه ديال ايفرست. حنا في القمه نتاع هاد لافاليز اللي ما عرفتش سميتها. شنو قدامنا؟ كاين البحر. هنايا قدام البحر. وسفيان عجبك الحال؟ هي الشتا بدات كطيح اصاحبي. ايوا الشتا دازت. دابا فين غنمشيو؟
غادي نطولوا الطريق دابا. القدرة شفت اللي جاية وي ما عرفتش واش غادي تبان. كاين الضبابه اللي هي تا ولدي. ولا صاحبي كنا في لافاليز جرات علينا الشتا، ما كان غير جري ياك حرمت علينا الشتا. هي الشتا صاحبي كان غير هي نقص نتاع النوم جود نورمون ديال كدا داير. دابا حنايا في دابا اوت. حنا طلعنا للطونوبيل غاديين والجو تريقل شي مكهرب. شويه مابقاتش. دابا الجو صافي راه بدات كتخرج شي شويه الشمس، ولكن الشتا عندك اون فوا كدوز ديك 5 دقائق بحال هكاك الشتا كتبقى طاح عليك. خصوصا نورموندي دابا حنا في شهر 8 ها شنو لابسين الجاكيت لو كاب. هذا حيد جاكيت تحت في زكات. لا كان غير جرى. انا درت الكاميرا من تحتي دونك عاد ديمونطيني عاود داكشي. بون غنمشيو لاباطري دابا ان شاء الله ونمشيو نتلاقاو في نعالجو بعدا قبل. نمشيو نقلبو ما نقصيو وموراها نمشيو لعندك لاباطري نتاع باتري سيغ مير يمكن سميتها مابقيتش عاقل شو سميتها. وي الباتري سيغ مير. المهم حنا غادي نديكوفريوها بجميع. احنا وصلنا لداك لي باتري ياك سفيان. انا كنحيد في الماسك خصني نديرو. غنمشيو نفيلميو رابيدومون ونرجعو. سفيان مبغاش ياكل دابا قال لك لا من بعد. كاين جوج لهيه. حنا غادي نمشيو لداك الباتري اللي كاين تماك. شو سميتها سفيان؟ دابا انت هو الكيد ديالنا. انا اللي عندي اللي عليا نشرح. شنو هو؟ انت هو الكيد وانا نشرح. لا زعما الكيد اللي غادي يعني كنخربق. دابا نتايا فين بداو دابا؟ ما كاين واحد القدام. سميتو باتري بي. اييه وهذاك الباتري بي دي تي هو اللي خاصنا نمشيو له باش نرجعوا لهذا. هنا راه كاينين شي 4. راه شي راه كاين اللي مفرقع تماك. دابا نرجعوا نقولوا علاش تفرقع. وكاين اللي باقي مصلوب ولكن تخاف ما تلقاش البلاصه حتى زيد عليك تمشى. هذاك سميتو باتري بي دي تي. باتري بي دي تي عطينا دي زانفورماسيون عليها خاي. اوكين ايدي. وكاين يدي. هذاك بحال شكل برج المراقبه كيف ما تيقولوا له فهمتي. لاطور اللي شنو كيدير فيها عندك كيشوف شحال الطيايه في السماء وكيعطيو لي كالكول باش كيصيفطوا من دوك لي المدافع اللي لهيه ماشي هذوك المدافع ديال الجهه دابا نمشيو فيهم. ومن كيعطيو دوك لي كالكول صافي الاخر كيبقى غير كيتير ديريكتومون كيقيس السيبل ديالو. دابا هاد الشيء شرحوا لينا فاش غادي نكونوا قدام ياك باش نكونوا قدامو تقول لنا هاد الشرح. تكون هاني غادي ندير انايا ارماني نازي ولكن ما عنديش اللبسه ديالهم. خاص حتى لي جوميل حيت شحال هادي كان غير لي جوميل باش كيشوفوا داك الشيء. خاصني نعاد نرجع نبدل الحوايج اصاحبي راني فزقت. حتى انا بحالك حتى بعدا راه عندك باش تبدل. انا راه ما عندي والو. بونجو مزيان دابا. الله يهديك. دابا الجو راه مزيان الحمد لله. ما كاينه لا شتا لا حتى لعبه اللي غادي ديرونجينا. ياك سفيان لا تمشي عاوتاني ضربنا عاوتاني في القد. اون فوا نوصلو تماك المشكله ما كاينش فين غادي تخبى. نقدروا نقولوا داك لي باط نقدروا ندخلوا فيهم نتخبعوا لداخل ونهضروا. ما قبيله تشداتنا الشتا. ما عندك هنا في لافاليز ما كاين فين تخبى. عندك غير رجليك لاباس غادي تجري. يعني حيت الكاميرا من تحت من هنا وبقيت غادي كنجري. سفيان في ديك حيد نضادرو. باقي كنا قبيله ليه وكنا لهيه راه باقيين دوك اللعيبات اللي لهيه. الطوموبيله جايه احنا غاديين. هاديك واش خليت. ولكن واش شوف في الجي بي اس اصاحبي فين متاكد غنصدقوا عاوتاني داخلين في شي قنت. واش تما كاين البلاصه من ندخلو؟ بان لي مسدوده.
عندك سميتو باتري دو لونغ. لا ماشي هذا اللي هو الباتري، تلفت. ها هو قدامنا. عندك هذا الباتري اللي كنشوفو هنايا، غادي نقول لكم كيفاش الخدمه ديالو كيفاش كانت كتخدم. هنايا قدام البحر، هنايا كاين البحر، كانوا الطياير كيطيروا انقص الناس عليهم الموسيقى. حنا كنتي كنفيلميو زعما. عندك الطياير كانوا كيطيروا هنايا نتاع المراكب. عندك الفوق هنا غادي نطلعوا لها دابا، كانوا العسكر ديال الالمان كيكالكوليو شحال كاين طياره في السماء باش غادي يصيفطوا لي زانفورماسيون اللي كاينين لتحت في هاد الجهه، وهما غادي يصيفطوهم دوك لي باتري اللي كاينين الفوق. بونجور. احنا غاديين كيف ما دخلنا هنايا كاين داك لو بوكا حنايا فيه الداخل. عندك هنايا كانوا كيشوفوا بدوك لي الجبال. تكون هنا تيكون الجندي العسكري، عندك تيكون داك الالماني اللي كيكون كاس كيشوف لونفيرونمون كيفاش دايره، زعما كيشوف السماء كيوري شحال من طياره، داكشي كامل كيصيفط لي كالكول كيهبطوا من تحت. بونجور. عندك انا بغيت نصور هنا البانوراميك هاك سير ديال البانوراميك نخرج علينا. نبعدو عليهم اللي نمشيو لشي خط اخر. عرفتوا اش كتسمعوا هنا؟ نهضر شويه بجهد. كاين الشمس دابا، غادي نمشي بدوك لي باتري اللي كاينين لهيها فين كاينين الهيهات. عندك هما اللي كانوا كيصيفطوا السنيومون ديالهم، كانوا كيجيو من هاد الباتري وكيمشيو للهيهات لدوك المدافع اللي هما كيبداو كيتيروا على الطياير الا كانوا كيطيروا من الفوق. هادشي اللي عارف. واحد المعلومه اللي نسيتها، عندك هاد المدافع كانوا تقادوا غير على حساب باش يتيروا على الباطويات اللي كانوا غادي يجيو نهار ديال الديباركمون ويمنعوا هاد الديباركمون. قبل هاد الشيء الانجليز صيفطات الميساج للمقاومه ديال فرنسا باش يقطعوا الاتصال بين برج المراقبه وداك المدفع، حيت داك المدفع كان مجهد. عندك الطلقه ديالو كتوصل حتى ل 20 كيلومتر في المسافه، اذا يقدروا يقيسوا الباطويات، وعندك العسكر ما يقدروش يدخلوا للبحر. اذا كانوا تقطع عندك تقطع ديك الكومونيكاسيون من عند برج المراقبه والمدفع. وفي نهار ديال الحرب كان داك المدفع بدا غير كيتيري غير على الله، حيت ما عندوش لي كالكول وما عندوش دوك لي زانفورماسيون باش يتيريهم ويجي داكشي اكزاكت. عندك بدا غير كيتيري غير على الله، وحتى جاو الطياير وفرقعوه. عندك كاين سائمه واحد هنا، تكونوا ثلاثه، واحد هنا وواحد هنايا. كاين شي بقي كاين باش كيكونطروليو داكشي كيتيريو. عندك هنا كيبداو كيتحطوا دوك الصواريخ باش كيتيريو. ديك الشتا باقا كطيح عندك شو كيودينا خاص صور بلاتي. هانت الشتا كطيح حنايا حداه كيف ما كيبان لكم. قصات شويه الشتا كيدومو بالزربه. نمشيو، معرفتش كتسمعوني ولا لا. ها هو الباتري.